بسم الله، احنا دلوقتي هنحضر مخروطة ابو احمد. يعني احلى مخروطة في الدنيا. شوية مخروطة زي ما انتوا شايفين كده اهو. شغل عالي. شغل برضو يدوي، كل الشغل اللي عندنا ده يدوي، مفيش حاجة بنشتريها ولا في حاجة بنجيبها. مع شوية السمنة البلدي برضو كده اهو. كده اهو. برضو كده اهو. برضو مع شوية السكر ما ننساش. كده اهو. كده اهو. ونرجع بقى لفين؟ للبن. للبن التسعة بونت اللي اتكلم عليه الشيف محمد. ابو قشطه كل شويه بص يعمل قشطه اهي. كده اهو. ومش خلاص كده برضك مع حته قشطه. مع عسل اسود. فين هو؟ مع شويه عسل اسود. ده العسل كده جمال اهو. دي مخروطه ابو احمد بالقشطه وبالعسل الاسود.